أطيب أكلة باستا بالدجاج والكريمة والبروكلي كتير كتير طيبة. تحضر بأقل من 20 دقيقة. بتمنى تتابعوا الفيديو للآخر لتعرفوا الطريقة، ولا تنسوا زر اللايك والاشتراك بالقناة فضلا منكم وليس أمرا. هلأ بالبداية منجهز لسلق مع الباستا. هون تقريبا عنا نص كيلو بروكلي منقطعه بالطريقة الموضحة بالفيديو. تقريبا بناخد الجزء العلوي بس من البروكلي. وطبعا اللي بيتبقى من البروكلي ما بنرميه، بنحضر فيه شوربة البروكلي بالكريمة كمان كتير كتير طيبة. هلأ هون ببلش نغسل البروكلي. بننقعه شوي بعدين منصفيه. هلأ هون بعد ما غلت المي بنضيف الباستا ومعلقة صغيرة ملح. هون بلش نشوح البروكلي. بنضيف معلقة كبيرة زبدة، وطبعا حطيت معلقة كبيرة زيت زيتون. بنبلش نشوح البروكلي. طبعا ما بياخد أكتر من دقيقتين. مع منحافظ على قرشة البروكلي. هلأ بنتبل البروكلي بالملح والفلفل الأبيض. هلأ بنغطي عليهم وبنطفي تحتهم مشان يكملوا استواء بالبخار. هلأ طبعا هن نص استواء بس. هلأ بنجي هون بنجهز الدجاج. عنا تقريبا صدرين صغار دجاج، قريب 200 جرام. بنقطعهم مكعبات، بتحبوا كبيرة بتحبوا صغيرة على راجعة لذوقكم. هلأ هون تقريبا بناخد كوب من مية سلق الباستا مشان نستخدمها بصوص الكريمة مشان يتقل معنا كمان. هلا هون تبلنا الدجاج بالملح والفلفل الأبيض والبابريكا. هلا بمعلقة كبيرة زبدة منقلي الدجاج، منقليه لياخد لون يتأمر. هلا هون تأمر معنا الدجاج، منضيف كوب مرقة دجاج.
هلأ بيغلي شغلة دقيقتين بس، بنضيف كوب الكريمة، كمان بنتركه دقيقتين ثانيات كمان ليغلي. هلا بس يغلي بنتركه دقيقتين، بيتقل القوام شوي، بعدين بنضيف البروكلي. هلا كمان هون بنتركه آه تقريبا كمان دقيقتين كمان بس ليتشرب البروكلي من الصوص والكريمة. بنضيف تقريبا، بنضيف الباستا. هلا الباستا 3/4 استواء، مو استواء كامل. هلا بنتركهم مع بعضهم لتتشرب الباستا من الكريمة. وهون خلصت الوصفة، وصحة وهنا. لا تنسوا زر اللايك والاشتراك بالقناة. سلام.